بعد ما نزلنا الدبليوساس أنا عايز أعرف بقى هي نازلة صح ولا لأ. لو هي نازلة صح هتلاقيها موجودة في المايكروسوفت سيرفر مانجمنت ستوديو اللي احنا نزلناها. حلو. هتلاقيها موجودة من جوه داتابيز. هتلاقيها موجودة من جوه داتابيز ال SQL سيرفر مانجمنت ستوديو عشان 18.5. نشوف هي كده هتشتغل. هي بتاخد وقت بس في أول مرة. هي اشتغلت اهي. السيرفر نيم بتاعي ايه؟ ولا براوز سيرفر نيم بتاع الداتابيز انجن SCCM. اسم السيرفر بتاعي ده ويندوز ابلكيشن احنا اتكلمنا عليه في الأول. هقول كونكت سواء عملت بالسيستم ادمن اللي هو SCCM ادمن أو أي حاجة موجودة. بص هتلاقي SUS DB الداتابيز بتاع اللي هو الدبليوساس. معنى كده إن الدبليوساس الكونفجريشن والانستليشن بتاعه طلع صح. تمام. ديت فيديو بسيط كده عشان تعرف الدبليوساس بتاعك هل هو نازل صح في 2016 ولا لأ. شكرا ليكم وأشوفكم في الفيديو التاني.